السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله بديت وعلى النبي محمد صليت عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. ازيكم حبيباتي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة يا رب العالمين. النهارده معاكم بقى ان شاء الله بعمل حاجة حلوة قوي في الريسبشن بالنسبة لي انا، يا رب تعجبكم. هندمج ان شاء الله اللونين مع بعض، الجراي والبيج، وان شاء الله يعجبكم بإذن الله. بصوا انا بادئه هنا معاكم. في الاول كده كنت حاسه ايه ببدايه برد يعني، فقلت اعمل معاكم اول ما ابتديت يعني ادخل على الريسبشن، قلت لا اهو اعملي ينسون سخن واشربيه وبعد كده ادخلي بقى ايه استعدي. عايزه اقول لكم حبيباتي ان انا عملت اليانسون، ويعني عملت تنظيف دلوقتي هتشوفوه عميق وتحفه للريسبشن ونظافه حلوه، وحطينا كده الفرش راحه نفسيه وبس. بعد كده جالي برد. قمت بصراحة متكسرة خالص، والحمد لله يا رب. انتوا عارفين طبعا ان الجو متقلب دلوقتي، ف يعني اللي هو سقعة وبرد دوت، سقعة وحر وكده، فطبعا الحمد لله على كل حال. عايزه اقول لكم ان انا بقى سبت البيت، يعني انا لما يجيلي برد كده وابقى تعبانه قوي يومين انا ما بعملش حاجه خالص. فانا قلت بما ان كده احط لكم الصوت بقى على الفيديو وننزله، واحاول كده انا اديكم طاقه ايجابيه تقوموا كده تحفزوا وتعملوا تنظيفات ولا حاجه في البيت. بصوا حبيباتي، انا لما ببدا تنظيف وحاجات او هعمل مثلا حته، ببقى مش بكركب الدنيا على نفسي، اللي ان اعمل جزء هنا وجزء هنا وهنا، لا خلاص. انا بمسك الريسبشن همسكه بس. ادام ما فيش مواعين في الحوض ومظبطه الدنيا خلاص، ايه اخد حاجه حاجه يعني ماليش دعوه بحاجه تاني. تمام. هنا بس الاول اللي عايزه اقوله لكم ان انا هنحط طبعا القماش الجري او الطقم الجري بتاعنا بتاع الانتريه. فكنت بقى بغسل فيه، يعني انا من قبلها بيوم انا كنت مطلعاه وبغسل فيه جزء جزء وبنشر وبطلع، وكل ما بغسل احط على الكرسي اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي. تمام. خلصتهم كلهم وهفرشهم ايه معاكم بقى في الريسبشن. شايفين هنا طبعا الريسبشن كده على السجاده بتاعتنا اللي هي الاوف وايت والبيج يعني، والقماش بتاعنا البيج. طبعا احنا كنا واخدين خلاص الستاير في الاوضه معاكم في الفيديو اللي فات، اللي هي البستاج، وخدت كمان المخدات وكده. فعشان كده قلت ايه خلاص نحط البيج مع بعض وكده كده نغسل القماش الاوف وايت. هنا بوريكم كده كل حاجه جاهزه، كل حاجه غسلتها ومفيهوش كوي ولا اي حاجه، هو مفروض حلو. بوريكم كمان الحاجات بتاعه رمضان، جيت بقى قلت المها كلها، يعني غسلتها برضو ونضفتها، وكل مجموعه كده حطيتها في كيس، لان خدوا بالكم دي يعني هتقعد تقريبا سنه كامله. يعني اللهم بلغنا رمضان يا حبيباتي انا وانتم يا رب. فبس فقلت عشان تبقى الحاجه ما تصفرش لونها، تبقى ما يدخلهاش تراب ولا اي حاجه. بس كده. بس مش هخليها بصراحه تحت الكرسي هنا زي ما بعمل، هخليها بقى في تحت السرير، على اساس ان هم هيقعدوا فتره طويله. اللي تحت الكرسي ده انا بستخدمهم على طول. هنا طلعت الفرش، شايفين اهو معاكم. طبعا زي ما انتوا عارفين معايا وبقول لكم كتير مرارا وتكرارا، الفرش ده صعب. انا هو هي مش متفصل حبيباتي، يعني هو معمول كده متخيط وانا حاطاه كده. طبعا ده اجتهاد مني، فكان يعني دي احسن حاجه وصلت لها ساعتها. وطبعا اللي هيقول لي فرش متفصل فين ده، او الفرش اللي هحطه دلوقتي في فيديو جبت لكم منجد لحد البيت، اكتبوا كده هيطلع لكم، هشوفوا كل التفاصيل وتشوفوا كل حاجه. طبعا انا مش برشح لكم، طبعا حبيباتي الجداد معايا او اللي هيسمعوا الفيديو لاول مره، مش برشح لكم خالص التفصيل اللي هو البيج ده اللي هو اي كلام، لا اللي هو اللي جاي الجري ان شاء الله اللي هتشوفوه التفصيل حلو جدا ومظبوط جدا، اكن يعني الفرش هو فرش الانتريه نفسه، مش محطوط عليه كسوه يعني او تفصيله. تمام. هنا شايفين لميتهم كلهم، وهاخدهم برضو على غساله واحده واحده برضو يتغسلوا، وهشيلهم نضاف ان شاء الله. هنا بس طلعت معاكم المكنسه، ولازم طبعا اشفط الكنب كويس كله. زي ما انتوا شفتوا حبيباتي لازم كده اشفطه كويس قوي علشان هنعمل بالبخار. تمام. فلازم ما يبقاش فيه تراب خالص، يعني هي البخار مش مكنسه يعني بتغسل، لا هي بتعقم وبتشيل البقع وبتشيل التراب برضو كده، بس مش بتغسل. هنا برضو على طول. بصوا حبيبتي، انتوا اعتبروا مثلا ده الجدول مثلا في التنظيف الاسبوعي، يعني انا في التنظيف الاسبوعي او يمكن مرتين في الاسبوع لازم بعمل بالرياشه دي او بالفرشه دي
الريش يعني اللي هنا، الترابيزه اللي هتشوفوها، ترابيزه السفره، حتى كل حاجه، عشان ما استناش يتكون تراب، علشان ما يبقاش فيه تراب كتير بيترمي، لا حاجه بسيطه كده ان لازم اعمل الحاجات دي بيها. وزي ما انتوا قلت لكم قبل كده، فكره الفرشه دي تحسوا كده بلاستيك، او يعني ما بيلزقش فيها التراب، يعني فاهمين قصدي؟ فهي كويسه جدا، وبتفضل ما تنقلش التراب من حاجه للتانيه يعني. بس باخد كل الحاجات بتاعتنا ديت اللي هي فيها الفرش، والحاجات بتاعتنا اللي عايزه تتغسل بغسلها، النظيفه بشيلها في مكانها. شلنا الورد بتاعنا برضو، هو انا بصوا بيحط الورد، يعني شيل الورد البستاج احط البينك نفس المكان اللي كان فيه ده، يعني احط فيه التاني. بس هنيجي عند الكافي بتاعنا برضو كده. عايزه اقول لكم ان بنتي يعني كتبت لي فوق، ان شاء الله هوريها لكم كمان شويه، كافي شوب. انا بقى بحاول استغلها بصراحه، فانبسطت قوي ان هي كتبتها لي يعني. طبعا هي رسمتها يعني بايديها، بتكتبها بالرصاص الاول، بعد كده بتلونها بالدهان، يعني لونه جولد كده. المهم برضو زي ما انتم شايفين بنفس الرياشه ديت انا بعمل بيها كده. طبعا هي كانت موجوده يعني محطوط فيها اللي هي اسمها ايه، الموتور بتاعها او دوت، هي العيب الموتور شغال وكل حاجه، العيب اللي هي البلاستيك الفاصله بين دي ودي نعمت من كتر ما بستخدمها على طول، فانا خدتها بايدي بقى وبعمل بيها كده هي وبستخدمها يعني. تمام. هنا خلاص شلنا كل التراب من كل حاجه. بكنس بقى السيراميك كله، بكنس كل حاجه ما يبقاش فيه اي تراب، عشان نستعد بقى ايه ان اغسل بالبخار. شايفين برضو السجاده معانا لازم اكنسها كويس جدا. تمام. هنا المره دي انا كل مره مثلا معاكم لما بعمل تغيير من لون، يعني اللون مثلا قولوا مثلا كل شهر ونص او كل شهر، فانا بشيل السجاده خالص وبنضف كل حاجه يعني. يعني بجر ورا الكنب وبمسح وراه. لا ده عشان تنظيف يعتبر، يعني هي نظيف ورا الكنب ومفيش فيه حاجه قوي. فهكنس السجاده زي ما اشوفه دلوقتي بس، وهعملها بالبخار معاكم، وهكنس بقى السيراميك وكل حاجه، لكن مش هشيل السجاده، ولا ان انا يعني هجر ورا الكنب او امسح وراه. تمام. خلاص حبيباتي بقى كنسنا كويس. جبنا مساحة البخار بتاعتنا، طلعت الجزء اللي هو ده. طبعا انا عايزه اقول لكم ان انا بستمتع وانا بعمل بالجزء ده، لان خفيف قوي، وبحط الجزء اللي هتشوفوه دلوقتي ده على طول بملاها ميه وبحط الجزء ده، فبيبقى سهل عليا، ببقى ماسكه بايد واحده بس وبعمل كل حاجه، فده احسن بصراحه بكتير. لكن طبعا ما فيش غنى عن الجزء الطويل، لان طبعا عشان ما نوطيش ونعمل السجاده بيه. يعني هو الجزء التقيل هو الجزء الطويل قوي بتاع السجاد، لكن هي دي اللي هتستخدميها في كل حاجه، اخف كويس جدا. تمام. بتاع بخار بتعقم الحاجات وتحطها على الأكل. هنا حبيباتي انا عايزه اقول لكم بقى يعني الكنبه من جواها، من اولها، من ظهرها، كلها كامله. عملتها هي، والكرسيين دلوقتي هتشوفوهم. الكنبه طبعا قدامكم نظيفه، وقدامي انا كمان نظيفه، لان انا بحط الفرش الاغلب. الجزء اللي انا بعمله دلوقتي ده مش عليه فرشه خالص. تمام. هو والكرسيين، فبعمله طبعا كويس، وعملت ورا وكل حاجه. هتشوفوا دلوقتي الفوطه دي، طبعا احنا بناخدها نغسلها على الحوض عادي بالصابون، وبحطها تاني. منظرها هيكون ايه؟ انا اتصدمت. وشافتين كمان على طول الكنبه، شايفين المنظر؟ كل ده تراب. التراب ده يا حبيباتي مش البره، يعني انت مهما عملتي لا، مش في وقت لازم تغسلي الحاجه، لازم تعملي صابون ويعني يعني بفوطه وتدعكي كويس عشان يطلع الحاجه. هي بقى دي بتعمل الفكره ديت، مش فكره بتغسلك بقع او تطلع لك بقع زي الغسيل، لا هي بتجيب لك الجزء الاولاني والتاني اللي هو التراب المحطوط. يعني احنا كل الحاجات اللي مش نظيفه مش بس بقع، هي شايفين دي مثلا بقعه، دي بقعه من حاجه انا ما اعرفش من ايه. يعني لما بسيب الانتريه يومين عقبال ما بغسل واجي احط تاني الحاجات، طبعا ولادي بنقعد اليومين دولت، فممكن بصوا انا مش عارفه ايه اللي واقع ده، دي حاجه بيضه كده وطلعت من غير صابون من غير اي حاجه.
تمام. هي البخار بيشيل لك يعني المرحله مش نظيفه الاولى والثانيه، لكن لو المكان متوسخ قوي ومتبقع قوي وكده لا، هيبقى عايز غسيل، عايز حاجه بتغسل جامد. مع ان انا شايفه لو انت مثلا على بقعه زي كده حطيتي كلوركس او سيترس وجيتي بعد كده عادي عملتي بالبخار هيطلع كل ده. بس طبعا ما نحطش الحاجه فيها كيماويات جامده عليها بخار سخن، يعني نمسحها عادي الاول وبعد كده نكمل. هنا انا خلصت كل حاجه بصراحه، يعني الانتريه تحسه نضف، يعني تحسه كده بالنظافه فعلا. وهعمل بقى ايه السجاده كامله. انا كده عملت جدول لنفسي حبيباتي ان شاء الله ان انا السجاده اعملها كل اسبوع. يعني هي دي الفكره، انا جايبها لي السجاده ديت والسجاده اللي في اوضتي وعند ولادي، فاهميني؟ يعني كل اسبوع اخليهم مثلا اقسمهم على يومين، مثلا النهارده السجادتين دولت، تاني يوم 3 سجاد، الباقي ايه في البيت. عشان دي اهم حاجه عندي. فكره الارض ان انا اعقمها بيها او كده، زي ما قلت لكم البتاع يعني الايد دي تقيله تمام. ففي الارض انا عادي بحط كلوركس، بحط بريكس، بحط اي حاجه هتعقم الارض بسهوله جدا. بتحطي جوه يعني الجرده للمسح وبتتعقم. لكن السجاده، يعني السجاده هنضفها ازاي؟ فهي بس من يعني التراب اللي عليها، اي حاجه بسيطه وقعت عليها وشلتها، يعني فاهمين قصدي؟ فهتبقى كده نظيفه. انا حبيباتي معاكم صريحه جدا، ومعاكم بقول لكم الحق طبعا، لان الحاجات اللي احنا بنقولها ربنا يحاسبنا عليها. مش معنى ان انا جبت حاجه ومثلا طلعت مش حلوه او كده اقول لا دي جميله وحلوه، علشان مش عارفه. يعني انا مستغرب من حد يقول كده. لا، انت جايبه الحاجه وبتجربي فبتطلع حلوه او وحشه. فكره البخار فكره يعني اللي يتعود عليها ويحبها يحبها جدا جدا، من اجمل الحاجات، وتحس الحاجات نطفت جدا من القلب كده وحلوه قوي. بس الفكره في ايه؟ ممكن في حاجات رخيصه كتير، في كذا جهاز بالبخار بالايد بس ما بيعملش الارض، بس بيعمل كل حاجه تاني في حدود 2000 جنيه. لو كتبتوا على مواقع التواصل او الفيسبوك او اي حاجه وجوميا او نون هتلاقوه موجود. في برضو بتاع اريتي نفس الجهاز اللي بالايد ده ب 3000 تقريبا. في بتاعه اريتي الكبيره خالص ب 3200 حبيباتي. انا بصوا اريتي عجباني جدا وانا نفسي كنت هجيبها، بس خفت. يعني انا خايفه لو في شغل كتير بالبخار فخايفه الموتور يتحرق، هو ده اللي مخوفني. لكن يعني كانها كويسه. انا شايفاها نسبه البخار واحده 1500 واط كويس وكل حاجه، بس ان انا ان ما فيش ضمان، يعني ضمانها دولي. مش عارفه يعني، حسيت خفت منها ان انا اجيبها وتبوظ لو انا اشتغلت عليها كتير او مشغله البخار كتير. بس هي دي الفكره مش اكتر. لكن انا بصراحه يعني ممكن كنت اجربها، يعني قعدت افكر بين كتير اريتي وهوفر، وللاسف يعني رسيت على هوفر. بس موضوع التقل ده مهم، لان انا كتفي بيوجعني. في ناس كتير يعني ما يقدروش بايديهم او كتفهم يعملوا حاجات كتيره. انا من النوع لا، كتفي ممكن يوجعني لو عملت حاجات كتير او دعكت او عملت حاجات كتير، لا انا ما استحملش كده. فدي اكيد ناس كتير كده، فهي بس دي التجربه بتاعتي. هنا زي ما انتم شايفين حبايبي، انا فتحت المروحه طبعا على السجاده بقى والانتريه كله، عشان اي لو في نسبه بخار الميه وكده كله ينشف، لان طبعا بتسيب ميه بسيطه مش قوي بس بتسيب. هنا بقى بوريكم لما انا ما بشيلش السجاد وما بجرش ورا الكنب، برفع كل اطراف السجاده وبعمل بقى ايه حواليها داير ما يدور كده من التراب او رمله من الشوز دخلت، والسجاده من الحته دي. شايفين ما شاء الله السجاده زي القشطه ما فيهاش اي حاجه. هي الفكره لما تتوسخ، لو السجاده بتاعت اطفال بياكلوا بيوقعوا عصير بيوقعوا حاجات، فانت بتمسحيه وخلاص، فدي بيبقى عايزه غسيل على طول. لكن لو انت متابعه اول باول من التراب وعامله كده، ان شاء الله اكبر وقت ممكن بتفضل قاعده نظيفه. هنا طلعت الفرش بتاعنا بقى، فرشته وحطيت الحاجات البستاج والجزء اللي عندنا هنا تحت، زي ما انتم عارفين في الصحراء بتاعه الكراسي بتاعتي. الكراسي ديت عباره طبعا كرسي سرير، وحطيت الحاجات جوه حبيباتي والفرو، وطلعت اللي انا هحطه وحطيت اللي هو القديم. بس خلصت الكرسي وفرشته كده، وهزوم نشوف الجزء التاني. وهوريكم كمان في التفصيل كرسي، يعني بوريكم الفرق بين التفصيل ده والتفصيل التاني. لا التفصيل حاجه تانية، سهل جدا وحلو وبيدخل شايفين بسهوله من الناحيه دي ودي، ومقفول كويس قوي. ده بقى الفكره لما بقعد عليه ونقعد عليه بيبقى ماسك نفسه، مش كل شويه، يعني مش كل يوم افضل اظبطه. فاهمين حبيبتي؟ زي ما كنت حاطه كده فرش وكل شويه بتطلع وتتزحلق وتطلع، لا هو ده ما بيعملش كده. اما البيج بقى بيعمل كده، مع ان انا اللون اللي انا حباه طبعا الاوف وايت او البيج، لكن نصيب بقى كده. انا كان نفسي اجرب الجري وكنت شايفاه شيك جدا وعملته، بس بجد حبيبتي انا مش عارفه يعني انا في حاجه جوايا مع الجري مضايقاني جدا. بحس ان الجري يعني مش عارفه، لون كئيب، حاساه كئيب جدا. هو لون شيك وكل حاجه، بس بحسه كئيب. حتى في الحاجات المودرن قوي اللي فيها جري واسود انا ما بحبهاش ابدا، يعني ما بحبش اشوفها ابدا، بحس انها بتجيب كآبه. بس بقى عشان طبعا الكآبه والاجزاء دي
هنغير دلوقتي خالص ونبهرج الدنيا ونخلي الدنيا بقى ايه على ذوق كل واحد وذوقه برضو كمان يا حبيباتي. فشايفين بقى من الكآبة او البرود الموجود قدامنا هنخلي بقى فيه كده فرح دلوقتي. شايفين البوفة بتاعتنا اللي هما كانوا موجودين الاثنين، دي الحاجه اللي بحبها ان بصراحه الانتريه قوي جدا، الحاجه نفسها عشان تفصيل وعموله فبتبقى الحاجه قويه وحلوه. البوفه حلو قوي. بحطها هنا كمان معانا تحط رجلك عليها. خدوا بالكم الانتريه ده احنا ليفنج وللضيوف فلازم يبقى مريح ولازم نبقى قاعدين على حاجه مريحه. هنا طلعت معانا ايه بقى اللون البينك، هو اللون البينك او الروز هو بقى اللي يدي بهجه ويدي كده احساس كده حلو. شايفين بقول لكم الفرو ده المستورد الحلو، شايفين ناعم جدا وبيتغسل وحلو زي الفل. اما الفرو اللي هوريلكم في الكوشن دلوقتي مش حلو خالص، اللي هو الفرو العادي. يعني الفرو ده حبيبتي انواع، فلما حتى تعرفوا في سعر غالي وفي سعر اقل بعرفوا النوع ايه، لان شايفين برضو الفرو ده في منتهى الجمال ما شاء الله اللهم بارك، من احلى الحاجات اللي جبتها. وبصوا هينقل دلوقتي الفرو اللي على الجنب ده الانتريه لحاجه تانية خالص. شايفين الشكل وهو نفسه هو لونين في بعض كافيه كده على اللون البينك كده الغامق شويه كشمير. واول بصوا ما حطيته من غير كوشن من غير اي حاجه، تحسي فخامه وتحسي ان حاجه شيك محطوطه. انا هنا عشان ما ازودش ولا اي حاجه هنحط الجنب ده الفرو بتاعنا بس، والجزء التاني فيه المجموعه بتاعه الكوشن وان انا جايباهم شكل مع بعض عشان المكان يبقى عملي وحلو ونقعد عليه برده وشكله شيك عادي. دي المجموعه بتاعتنا. بس انا حطيت اهو زي ما انتم شايفين الثلاثه مع بعض معاهم الفيونكه على الجنب، انا بحسهم شيك قوي وهم ملمومين في الجنب ده كده مع بعض. بس وممكن الناحيه التانيه عادي بنقعد عادي والكنبه زي ما انتم عارفين كبيره خالص فبيبقاش فيها مشكله. بس اما بقى الاثنين الفرو التانيين هحطهم على كرسيين اللي هم الكوشن الفرو، وهوريكم دلوقتي شوف الفرو الفرق بين الفرو اللي على اللي هنحطه دلوقتي على الترابيزه والفرو اللي احنا في الكوشن ايه. عشان كده فرق السعر وفرق الحاجات بيبقى في كده، بتاخدي كواليتي حلو. الفرو بتاعنا بقى ده حبيباتي بيتغسل وبيتحط في الغساله وبيطلع وكل حاجه زي الفل. طبعا انا مصوراكم في محل الفرو قبل كده، كل شويه بيجيب اشكال جديده وحاجات على طول، يعني كل ما تيجوا هتلاقوا اشكال غير اللي كانت قبلها مثلا موجوده باسبوعين. وطبعا زي ما انتم عارفين الاسعار كلها قايلها لكم الفيديو بتاع الفرو، اللي عايز يعني يرجع يشوف فيديو محل الفرو. بس هنا حطينا الفرو في النص كده اللي هو البينك ده زي المفرش كده. قلت بقى احط هنا كوشن هي اللي هوريها لكم دلوقتي. شايفين اهي الماتيريال بتاعتها متوسطه، مش اللي هي باينه ان هي حاجه حلوه قوي، بس طبعا كان على قد برضو سعرهم وكده دولت اللي كانوا متاحين ساعتها واحنا حاجات نستخدمها. انا لو خدتوا بالكم انا محصوره بين 3 4 الوان بفضل اغير وابدل فيهم هم وبيغيروا الريسبشن تماما وبيغيروا النفسيه خالص. هنا بقى انا سعيده بقى اول ما احط بصوا الباجوره البينك دي والشكل ده، عايزه اقول لكم بنتي تقعد كده وانا قاعد تقولي من احلى الديكورات اللي بحبها، فتحسوا المكان متغير وحلو. الاباجوره دي حبيباتي طبعا كنا جايبينها من بدري، من يعني ممكن هتلاقوها بصوا فين، هتلاقوها في لومارشي مثلا في الجاليري بتاع الافازات. هي دلوقتي مش موجوده، ساعات بتبقى موجوده بيستوردوها وساعات لا اللي هي مستورده، بس فيها زرار من تحت كده بيشتغل وبيبقى اضاءتها حلوه جدا وبتقعد فتره طويله. الليد ده عايزه اقول لكم انا كنت على تسريحه يعني غرفه بنتي بتبقى شغاله وتنام عليها، يعني فاهميني بتدي اضاءه حلوه جدا وهاديه. بس هنحط كمان برضو حاجات كتاب الديكور بتاعنا، وحط كده حبه ديكورات صغنطوطه، مش حابه ازود ولا حاجه، حاجات بس رقيقه وتدي شكل حلو. فبتاعه الشمع برضو هنجيبها من الكتاب ده، برضو من احلى الحاجات. طبعا كتب الديكور زي ما انتم عارفين دلوقتي رخصت جدا، يعني وصل الكتاب ب 15 جنيه، يعني ب 100 جنيه تشتري زي ما انت عايزه. بس حبيبتي عملت الديكور في الشكل ده هنا كده. هنا بقى الفازه بتاعتنا الكبيره، الورد بصراحه دوت في الفازه الكبيره، يعني حبيباتي اللي عايز الفازه جينجر فاز ده يجيب واحده مثلا بس اكبر مقاس، ما يجيبش الوسط ولا الصغيره، هاتي اكبر مقاس وحطيه. الورد الطويل ده بيدي فخامه وشكل حلو عليه وعلى السفره وعلى الانتريه على اي حاجه بيبقى شكله حلو قوي. بس انا هنا دمجه وردين مع بعض اللي هو الروز والسيمو مع بعض. هنا بقى شايفين جيت عند كافي بار هاخد الورد البينك ده هنا، لان انا هغير الشكل اللي انتوا شايفينه دلوقتي ده، هنضفه دلوقتي مع بعض ونشيله. بس انا شلت البوكس اللي هو الاخضر الزرع ده، واخد كل الورد اللي هنا واحطه في الفاز في النص دلوقتي في الليفنج. شايفين انا هنا ما حبيتش بقى حاجه عاليه، ما حبيتش يعني ورد طويل كبير تاني مع ورد على السفره، حاسه هيبقى زحمه قوي، فحسيت لا انا عايزه حاجه رقيقه، وحطيت الشمعدان بتاعنا القديم ده والشمعه البينك، وحسيت ان هي بقى رقيق كده وحلو قوي. شايفين ده الشكل، شايفين كده في روح في روح بقت موجوده اول ما حطينا البينك، سبحان الله. لكن الجري لوحده لا، يعني خالص الجري لوحده مش جاي معايا خالص. هنا بقى الفكره حبيباتي بقى في
في السجاده. هنا طبعا انتوا عارفين انا عندي سجاده خفيفه خالص، برضو انا فرشاها في اوضه تانية عندنا الجراي، فانا لو حطيتها هقلب الدنيا كلها جراي، فانا ما حبيتش كده، قلت ادمج بقى المره دي بين السجاده الجراي البيج والجراي لون الجراي عندي. كنت برضو بحط الكراسي السفرة دي بنشيلها واغير، لا قلت خلينا زي ما هو الاوف وايت والسجاده اوف وايت ونشوف الشكل عامل ازاي في النهايه. هنا بقى نضفت معاكم كل ده، مسحت بقى الكافي شوب بتاعنا كله، وهاخد شايفين انا كنت هنا حاطه ماكينه الوافل فوق، وكنت حاطه بتاعه الاعشاب تحت، لا هنزل دي خلاص تحت عشان هنستخدمها ان شاء الله، وهحط فوق برضو تاني الاعشاب. خدتوا بالكم حبيباتي وانا بقى هنا بعمل، يعني انا بعمل القهوه على طول، بعمل قهوه تانية ما حسيتش فيه مشكله. لما جيت بعمل بقى الاعشاب واليانسون لا حسيت لا عايزين نحط هنا كتل، لازم موجود كمان كتل، فان شاء الله نبقى نحط هنا كتل مع بعض، لان عشان هي يبقى يعني الكافي شوب كامل بكل حاجته. انا عايزه اقول لكم ولادي، ولاد اخواتي، حبيبه لما تيجي فارس اي حد مع ابني كله، بيجوا بقى يدخلوا مع بعض هنا، يعني ما حدش يكلمني، افتحوا تحت واختاروا اللي يعمل كركديه واللي يحط اعشاب اللي يعمل الشاي وكل حاجه، حاجتهم والقهوه كل حاجه تبقى موجوده هنا ويعملوا اللي هم عايزينه. حاطه لهم صواني وحاطه مناديل في تحت، حاطه كل حاجه. ان شاء الله هوريكم باذن الله نعمل الوافل مع بعض، قلت لما اعمله اصوره معاكم عشان تشوفوا حتى المكنه ونجرب المكنه مع بعض باذن الله. بس حبيبتي هنا نضفنا كل حاجه ومسحنا، والكافي شوب بتاعنا بقى تحفه بقى نضيف خالص. عايزه كمان اقرب اوريكم الكافي شوب اللي بنتي كاتباها لي. انا بصوا حبيبتي عشان في نور فوق، يعني الاضاءه اللي فوق هي السبوتات البيضه بتنزل على تحت، ما بتخليش اللون عندي مبين كويس، مش عارفه ايه الفكره، مع ان نور يعني في الحقيقه بيبقى منور قوي، في الكاميرا لا. شايفين الكافي شوب معموله حلوه، لونها جولد باينه، في الحقيقه احلى بكتير من وهي كده. هنا شايفه الحاجات كويسه اكتر من كده بقى، يعني مش حابه زحمه اكتر من كده، لان الحاجات اللي حاطينها كلها بنستعملها. بس قلت اوريكم نظره كده خارجيه بره. كنت خايفه قوي وانا بحط الوحده دي هنا حبيبتي، بس ما شاء الله شايفين موسعه الدنيا جدا. يمكن لما كنت بحط الوحده الصغيره 80 سم او متر بحس ان هي يدوب، لكن بالعكس دي متر و30 يمكن ومتر ونص، موسعه وادت مساحه مظبوطه وشكلها حلو قوي. فلو حاطين حتى بوفيه او كده فدي حاجه حلوه. يعني حاولوا حبيباتي تفكروا تنقلوا حاجات وتنقلوا وتشيلوا حاجه وتحطوا حاجه، ممكن في حاجه انتوا مش متخيلينها تبقى حلوه، يعني تتخيلوها تبقى كويسه. اللون كمان الفينتج البستاج ده حبيبتي جميل جدا، والدرجه دي حلوه قوي قوي. يعني لو عندك ديكور زي كده اوف وايت او كده او نيو كلاسيك وحطيتي عليه حاجه زي كده، هتخلي البيت تحسي مريح نفسيا والشكل حلو. بصوا حبيباتي، احنا يعني خلوا استغلوا وقتكم في اليوتيوب وكده ان انتوا تستفيدوا منه، يعني ما تخليش وقتكم ضايع في اي مثلا فيديوهات وخلاص، او فكره انك اشوف حد بيعمل ايه وعايزه اقلده او اعمل زيه وخلاص، لا استفيد ان انا اتفرج اشوف الحاجه دي تنفع عندي ولا لا، الحاجه دي اللي انا عملتها قدامي يعني تبقى كويسه وتفيدني ولا لا. زي مثلا فيديوهات عندي نقل الترابيزه السفره وان انا اغيرها وان انا اعمل حاجه، بحب قوي الفيديوهات والحاجات اللي زي كده ان هي تفيد حد فعلا، ان هي تخليكي تفكري مش لازم ارمي السفره، مش لازم استنى واجيب حاجه ب50,000 جنيه، لا ممكن بحاجات اللي عندي. ممكن الانتريه بتاعي لونه وحش مش عاجبني قديم، لونه حاجات القديمه الالوان القديمه، لا اعمل فرش زي كده وباقل تكلفه اقدر اعمل حاجه حلوه. فاهمين حبيباتي؟ واعمل لون اللي مريحني نفسيا. اشوف مثلا عندي تيمه، اشوف عند غيرها، اشوف الديكور ده عاجبني ولا لا اعمل زيه ما تكلفش. اشوف الحاجات مثلا اللي هي كانت جابتها وطلعت مش حلوه ما اجيبهاش. فانا شايفه يعني فايده ان احنا نتفرج على يوتيوبر او نتفرج على حد بيعمل الحاجه دي، وكلنا بنتعلم من بعض وبنشوف الحاجات، ومش عيب خالص ان احنا اقلد ده عمل كذا، اقلد نفس الحاجه اللي عجباني، لا ده حاجه كويسه، عشان انا حرام ما ادفعش فلوس في حاجه بتطلع وحشه واروح اغيرها. وكده حبيبتي. وبصراحه كمان اهتموا بحاجتكم، عيشوا في حاجه كويسه باللي ربنا مديهولكم، يعني بامكانياتكم معاكم اكتر، وربنا يعني فتحها عليكم، هاتوا انتريه جديد، هاتوا حاجه جديده، مفيش لا الحاجات اللي بتاعتنا نخليها بحاجه كويسه باحلى شكل. فاهمين حبيباتي؟ بس ده والله دي يعني فكرتي معاكم وانا في القناه، وانا حتى بجيب اي حاجه بحاول افيدكم بيها، تجربه كويسه ليا في حاجه بحاول افيدكم بيها.
بس حبيباتي قولوا لي بقى ايه رايكم؟ دمج الجراي مع البيج مع الاوف وايت. انا سبت الكراسي زي ما قلت لكم زي ما هي، والسجاده زي ما هي، مش عايزه اغير احط الجراي عشان مش عايزه الدنيا تقفل ويبقى كله جراي في جراي. لا انا الاوف وايت اهو مع الجراي. فاكتبوا لي بقى في التعليقات تحت قولوا لي عجبكم ولا لا، والدمج من الاثنين حلو ولا لا. بس يا رب ديكور يكون عجبكم، ويكون افكار اللي بعملها يكون عجبكم، روتين كله كده عجبكم. تسلموا لي حبيباتي، ما تنسوش تحطوا لي لايك لو عجبكم الفيديو، واكتبوا لي تعليق حلو زيكم تحت. في امان الله.